جميلة صفراء في مفترق الزياتين، مفترق الزياتين، donc الثاني على ال route touristique. راجعين justement باش ندخلوا ال clinique زياتين. علاش؟ على خاطر اليوم سي حمدي النقاز اجرى عملية جراحية صغيره. ان شاء الله الف سلامه عليه، ان شاء الله لاباس يا حمدي، ان شاء الله تقوم لنا سلامات. donc تاكسي ليري باش يروح بحمدي النقاز اليوم. سلام. ان شاء الله. ايش قارص؟ نهار اللي قعدنا ما جبناكش، نهار اللي مرضت جبناك. normal عادي، على في خير. نعمل بك دورة. تعمل دورة ما تقلقنيش. لا مقوى قلبه واسمع، هارج من بيت العملية، خرجت من بيت العملية. هذيك بيك عزيزي. هذيك اقوى حاجة فيا، مانيش خواف جمله. donc خذينا تقريب 6 دقائق وقت. علاش؟ على خاطر خرجنا العروسة مسكنا مريضة. يا ربي، بسم الله عليه حمدي النقاز، بسم الله عليه، بسم الله عليه خونا العروس يا خويا، بسم الله عليه. مروحين بيه في تاكسي ريري للدار باش نعمل بيه دورة. merci beaucoup، معناتها اللي جيت استضفتني في بحذاك. ان شاء الله واحد دي معناتها يكون الحمد لله والحاجة على صحته، وان شاء الله تكون اخر مرة ان شاء الله. ان شاء الله. بسم الله عليك يا سيدي. احكي لي كيفاش تضربت، شنو حكاية الضربه؟ حتى معناتها حتى في التلفزة ما شفناهاش معناتها بالكدا، ما ريناهاش معناتها. ظهر لي الضربة هذه معناتها ما تصيرش برشا برشا جوارات. صارت لي بعد طرح سيدي بوزيد، حسيت بشوية وجع في ساقي. تفاهمت مع الطبيب باش نعمل تصويره، لكن تشوف معناتها قدر الله مش فعل. بعد الماتش، ماتش حمام الأنف، في وسط الماتش صارت لي fracture de fatigue. الحمد لله، نتصور اليوم قمت بعملية عند سي جلال الدحمان، عملية كانت ناجحة معناتها 100%، وان شاء الله واحد يرجع في اقرب وقت المالي ان شاء الله. احنا باش ناقفوا بيك في rond-point رزقي. كان تعبت ولا تقلقت ولا حسيت ساقك توجع فيك، انا مانيش باش نعمل بيك دوره كبيره، راه دوره صغيرة juste خاطرك قلق وبرا من ال clinique ومن l'opération، ما نحبش نتعبك على الاخر على الاخر. شنو هي اهم صفة معناها موجودة فيك؟ الجمال، الصبر، ولا الذكاء حسب رايك؟ ها؟ الجمال حاصل، هاي موجودة. لا لا، بالعكس، ما نحكيش على روحي. خاصة وانت وجهك اصفر تو بالبونج انا لو عادي. خير. عادي عادي، بالعكس. اكثر حاجة عندي ثلاثة حوايج معناتها. واحد الصبر، وعندي الثقة في روحي برشا، وعنادي. وما شاء الله عليك، تعرف عجبني العناد عجبني برشا. حمدي نقاز، بربي ال public الكل نتاع سوسة نحبوا يشجعوا اليوم. ها. راني ما زلت كي خرجته من ال clinique، راني خرجته من ال clinique توا توا توا، كان في معناتها في ال chambre نتاعو، ما زلت كي هبطته وطلعته في تاكسي باش نروح بيه للدار. donc نحبكم تفرهدوه وتجيو تسلموا عليه وتطلعوا له ال moral وتونسوه، والكراهب الكل وراك يسلموا عليك. قالوا لك الناس الكل ان شاء الله لاباس. donc هبط شوية حدا الشباك خلينا نسلم عليه، والحمد لله الناس الكل تحبك، هاك تشوف. الحمد لله يا ربي، هذه حاجة كبيرة معناتها، واحد كي يزرع محبة الناس ما تشريش بالفلوس. absolument، الناس الكل تسلم عليك حمدي نقاز، الناس الكل تسلم عليك، حتى من الكيران، من الكراب، الواجات. voilà، لازمك تبدا فرحان، سوسة كاملة تحبك وانت لاباس ومش ترجع تكور وفي forme كبيره. شفت محلاهم التوانسة قداش ils sont sympathiques، قداش ils sont gentils. هاي الواج سوسة القلعة قال لك زاده كيف كيف، ان شاء الله. الحقيقة مش خاطر كنوز معايا تو، ديما نسمع كنوز، مش كان نهار الجمعة. صحيح نهار الجمعة فما برنامج نتاع الحضرة ديما نتبعو، اما كيما قلت لك بكري معناتها ما نعرفش نغني، ما يعجبني الأغنية برشا معناتها تاع الحضرة، ونسمع الراب زاد كلاي. معناها تو كي نعدي لك الحضرة باش تعمل لي شطحة، تقول لي صعيب شوية بالسيقي. تو صعيب، الحقيقة تو صعيب. voilà، يسلموا عليك الناس كل، قالوا لك حمدي نقاز ان شاء الله لاباس. أول حاجة نجم الرسالة فريق كبير ينجم يوقف على حتى joueur. كما تعرف اول ما بدينا عند سي فوزي معناتها وليت عملناه، فما 14 joueur ما كانوش حاضرين، فزنا على النادي الافريقي، عملنا معناتها مباريات ممتازه. صحيح توا فريقنا معناتها في يمر بفترة خايبه، déjà بالجوارات الكل معناتها ما وصلناش ربحنا. ان شاء الله بقدره ربي الغيابات هذوما معناتها نعرفوا كيفاش نتعاملوا معاهم، عندنا رصيد بشري باهي، وبقدره ربي ان شاء الله نبداو نرجعوا معناتها المريم بتاعنا بقدرة ربي نهار الاحد contre بن ان شاء الله. بي. عالسلامة، لاباس؟ ça va؟ يعيشك حمدي النقاز يا خواتي، ينقز بالقوي هذاك علاش راهو كيكا صار له. لا، كان قلت لي نجري انا نقول لك صحيح. هاي بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله على باش فيك. حطوا حطوا. معناتها احنا نجيبوا لك الورد وانت تعبي لنا البنان والبرقدانه. ظهر لي اللي تحبوا عليه نجيبوه لكم، فما حتى مشكل، مرحبا بكم. اي اي اي، je découvre qu'il est très généreux حمدي النقاز وباله واسع. انا نحييك على ال persévérance نتاعك، نحييك على صبرك وعلى بالحق وسع بالك، على خاطر ما فماش عبد يخرج من عملية بالخلوق هذه، impossible والله العظيم. مش في وجهه، مش نشكر فيه، ما ريتش في حياتي عبد le jour d'une opération يخرج بالطبيعة هذه وبالاخلاق هذيا وبالصبر هذايا وبالوسع البال هذايا. ان شاء الله لاباس من عليك. احنا طلعناك خاطر نحبوك نرتاح، وانا وعدتك ما نحبش نقعد ندور بيك برشا خاطر نخاف على الساق تتقلق. نعوضوها. وان شاء الله نعوضوها ان شاء الله pour bientôt. شكون من الاولاد كلمك اليوم ولا شكون باش يجي بحذاك من بعد شوية؟ الحقيقة الاولاد الكل كلموني، معناتها الصباح معناتها جاني بن عمر، نحب معناتها نقدم له تحية خاطر هذاك اكثر عبد معناتها نحبه، خويا برشا. وان شاء الله الاولاد الاخرين معناتها كلموني، بقدرة ربي باش يزوروني ان شاء الله، خاطر كما تعرف ما قعدتش برشا في ال clinique هذاك. بسم الله عليك. اول واحد خطفك هو انا من ال clinique وتعبتك وشيحت لك ريق باش تقعد لك ذكرى سيئه هذه. لا بالعكس، الحقيقة فرحت معناتها برشا كي زرتوني ودرتوا بيا، كما قلت معناتها واحد نحى شوية stress. بسم الله عليك. والحقيقة معناتها اي واحد معناتها باش يكون مشهور في domaine كورة وفي اي domaine لازم يكون متواضع برشا، واكثر حاجة معناتها لازم يعرف معناتها كيفاش يتصرف مع العباد باش تقعد العباد الكل توصل له غزره باهيه وتحبه برشا. باهي، قال لكم حمدي نقاز حسبوني باش قف هذاك اللي حب البرقدين الكل. ان شاء الله تاكلوا، ان شاء الله تاكلوا، ما تحشموش. الحقيقة كما قلت لك تاسفنا برشا اللي خرجنا من كاس تونس، معناتها تسمى بكري. ان شاء الله الجاي خير، تنتظرنا قدرة ربي بلاي اوف مش يكون ساهل، مباراة contre اتحاد بن قردان. ان شاء الله الاولاد يحضروا لكم comme il faut، وقدرة ربي ان شاء الله يجيبوا لي الانتصار ليا. وزاد كذلك مازال تنتظرنا لي نحن هذه اكثر حاجة حاجتنا بها les Champions League، مازال ماتش صعيب contre تاندا، وقدرة ربي نعرف لازمنا نعرفوا كيفاش نلعبوا في سوسة باش نمشيو بريحه كبيرة ان شاء الله في مباراة ال retour. برشا برشا كوارجيه في l'Étoile من جيلك ولا من غير جيلك عندهم شعبية كبيرة اليوم، وشفت بكري احنا ندوروا قبل ما نوصلوا هنا للدار، il y avait beaucoup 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 d'enfants qui te suivent ويسلموا عليك هكا ومعناتها وفرحانين بيك، مروحين من القراية الوقت هذاك، ils ont insisté انهم يجيو يشوفوك. انا مانيش باش نقول لك شنو تنصح الاجيال القادمه، ولا نحسه سؤال تقليدي شوية راهو، اما شنو نحب نقول لك tout simplement، كيفاش تنجم حمدي النقاز في وسط برشا كوارجيه قدم والا جدد عندهم شعبية كبيره، كيفاش تنجم اليوم تعمل ton touche؟ كيفاش تنجم تكون حمدي النقاز؟ كيفاش تصنع شعبيتك انت وحدك كحمدي النقاز؟ شنو اللي يميزها شعبيتك هذايا حسب تقديرك par rapport الحجم برشا والا باسامي برشا كوارجيه اليوم عندهم زاده شعبية كبيره، جاوا معايا واساميهم ثابتة وعندهم public هم كيما انت اليوم؟ صحيح، واحد لازم يغزر ديما الجورات تاع قبل ياخذ منهم معناتها العبره. جورات البرا معناتها كما تشوف مثال، معناتها واحد ديما يحط مثال رونالدو، joueur كبير معناتها اكبر joueur في العالم، تشوف التواضع بتاعه خارج الميدان. صحيح في الميدان معناتها هذيك عبد باش يكون معناتها ساعات باش تلقاه متغشش، تلقاه على اعصابه، لكن خارج من الميدان لازمك تكون متواضع، لازم تعرف كيفاش تتصرف مع العباد، تتصرف normal، تحسب روحك كما اي عبد. صحيح معناتها الشهرة ساعات تكون خايبة، لكن العبد لازم يتصرف معاه باش تخلي معناتها محبة الناس هذيك أكثر حاجة. والكرة كما تعرف الكرة ما تدومش، 10 سنين، 15 عام معناتها max، وبعد ياخذ كان اسمك يحكي عليك. بلاد ألمانيا. ألمانيا، علاش؟ عندك سبب علاش؟ ألمانيا نحبها برشا، معناتها أكثر بلاد في أوروبا تو متحضرة ومتقدمة، وزيد معناتها نتفرج على ال championnat نتاعها برشا، وواحد يطمح إن شاء الله باش يمشي إن شاء الله. باهي، عندك des ambitions انك تحترف برا من تونس؟ عندك شروط هكا ولا مش هكا معناتها؟ الحقيقة قبل جاتني عروض، لحد الآن معناتها قاعدة تجيني عروض، لكن كما تعرف معناتها في تونس صعيب معناتها ولات الحاجة باش تخرج، خاطر كما ترى جمعيات ما ينجموش يسيبوا joueur يبدا عنده قيمة في جمعيته كاكا بالسهل، يطلبوا فيك برشا برشا فلوس. قبل الحاجة هذه كانت سهلة، الواحد توا لازم يخدم على روحه، بقدرة ربي إن شاء الله في جوان كان ربي يسهل لي باش نخرج إن شاء الله، علاش لا إن شاء الله. Mot de fin ليك حمدي، الف سلامه عليك، ان شاء الله لاباس. Je remercie toute l'équipe، merci على l'hospitalité، merci اللي فرحت بينا واستقبلتنا في الدار. محمد امين بن عمر في الثنية مسلم عليك، خالد بن سيسي بعث لي message tout de suite، قال لك ان شاء الله لاباس، وسي محمد امين بن عمر راهو في الطريق قريب يوصل لك. حاب نخليك ترتاح. Un mot de fin ليك انت، وان شاء الله نعاودوها مرة اخرى ونعملوا مش دوره، نعملوا جريه بالتاكسي بالهامر. صحيح، اول حاجة مرحبا بكم ومرحبا بضيوف كنوز FM وجمهور l'Étoile الكل، وميرسي على الاستضافه، وان شاء الله بقدرة ربي نعوضها فيما خير.